انا هي اللي نعاني باش نزيد 2 كيلو، انا هي اللي يقولوا لي jamais تسمعني. Alors تحديت روحي وتحديتهم وقلت غير نزيد من 53 لحقت حتى أكثر من 67 كيلو. Parmi les choses اللي عاونتني بزاف باش نزيد هو هاد المشروب اللي هو حليب دراري صغار، حليب أطفال. هذا يتباع 60,000، يداني شافية، وتقدروا تخيروا les marques اللي حبيتو. أنا جبت Biomilq، تقدروا تدو les autres marques. وندير فيه donc حليب، كاس حليب نزيد عليه 3 مغارف من هاد الحليب الأطفال. هذا المشروب تشربيه juste avant ما ترقدي، قبل ما ترقدي. كملتي كامل شغالاتك، راح تدخلي الفراش، اشربي هذا الكاس ورقدي. واللي ما تحبش الحليب ننصحها بالياغورت اللي يجي سائل كيما ياغو، كاع les marques اللي تعرفوا. ديري la même chose، ديري 2 مغارف، 3 مغارف، كيما تحبي، تشربيه وتروحي ترقدي. هذه الوصفة هذه سمانه وردوا لي بالخبر وكتبوا لي في commentaire. وماشي في نوع تاكلي لي وجبة واحدة وتشربي هذا قبل ما ترقدي وتسناي تسماني. راح ندير لكم الوجبات اللي لازم تاكلوهم في النهار باش تزيدوا في الوزن في partie 3.